هل يعاني طفلك من الكحة والسعال الليلي؟ هل تسهرين بجانبه وتتمنين فقط أن يهدأ وينام بسلام؟ صلي على النبي الكريم في التعليقات ودعميني بمتابعة وقلب للفيديو. لا تقلقي، أتيتك اليوم بوصفة طبيعية فعالة وآمنة تساعد على تهدئة السعال وترطيب الحلق بلطف، وتمنح طفلك نوما هادئا بدون أدوية. خذي برتقالة ناضجة واغسليها جيدا، ضعيها على نار هادئة أو في حمام مائي لمدة 15 إلى 20 دقيقة حتى تصبح طرية ويخرج عصيرها الطبيعي. بمجرد أن تسخن، أضيفي رشة صغيرة من الفلفل الأسود لأنه يفتح الشعب الهوائية ويساعد على طرد البلغم. ثم أضيفي رشة من الكركم المعروف بخصائصه المضادة للالتهاب والمقوية للمناعة. اخلطي المكونات جيدا حتى تمتزج النكهات والزيوت الطبيعية. اتركيها لتبرد قليلا، ثم قدمي لطفلك ملعقة صغيرة دافئة صباحا وأخرى مساء. ملاحظة: الوصفة مناسبة للأطفال من عمر على 5 سنوات فما فوق، وخالية تماما من أي مواد صناعية أو مكونات ضارة. الفوائد: تخفيف طبيعي وآمن للكحة والسعال، ترطيب فعال للحلق الجاف، يساعد على نوم عميق ومريح، طعمه لذيذ ومحبب للأطفال. اكتبي في التعليقات اسم طفلك وبلدك وسأرسل له تحية خاصة في الفيديو القادم. ولا تنسي مشاركة هذه الوصفة مع كل أم تبحث عن راحة طفلها بطريقة طبيعية وآمنة. نلتقي في وصفة جديدة قريبا بإذن الله.